افهم، بتخاف تتسبب تتمسك فيزيدوا في اوجاعهم ليك، على اتفه اسباب يتلكك ويسيب دمعك مالي عينيك. كل اللي يبيعك كان ناوي من الاول انه يسيب وهو ساب، رغم كلامه الحلو المغري من الاول كان دايما كذاب. كل اللي يبيعك ما خسرتوش هو الخسران علشان سابك، ولا عمره كان حس بتعبك ولا قادر يفهم اسبابك.